والسوق ما فيهش الحوت، الحوت كاين الثمن في السوق الجمله، هذا هو اللي كاين. المصدر، واش من المصدر، واش منهم هما، الله اعلم. المهم الحوت في السوق داير الثمن بزاف، ثمن خيالي. حنا بغينا مراقبة في السوق، تكون مراقبة للاثمنه. كنت ملي مشات كانت جات واحد الرئيسه، ديك الوزيرة ديال الصيد، كان جات المرسى، السردين كيبيعوا فيه ب 7000 وقالوا لها كنبيعوا فيه ب 4000. خاص متابعه على دوك الناس اللي في المرسى. خطيرة بطبيعة الحال نكرفي، حنا راه فايتين نتكرفيز كاع. حنا دابا السلعة هي جايبينها، ما كاين سلعه نقية وما كاينش الاقبال عليها، حيت الثمن ما كاينش يتباع الحوت بهذا الثمن هذا، الثمن بزاف على المواطن صراحه. واللي الناس كاع حيرين فيه، واش من transport واش من البحر، ما فهمنا والو. قليل المناخ ديال الحوت، قليل بزاف طيلة السنة، انا ماشي بحال. واش الباركوات ما خارجينش ولا كاين شي؟ والله خويا ما تفهمنيش واش الباركوات واش. ثمن الحوت. ياك؟ كاين ثمن. ولكن الاقبال كاين. شوية الناس على ما كاينش الجو، الناس ما كاينش المخاطط، ما كاينش بزاف كاع، الناس قلال، ما كاينش الناس اللي ما خارجينش، الناس قبل.